بالك خليل. سلام. على راك توك كلام تهاني راه بالك. لك فردينو كالميرو هذا كل يوم ضربا على الشيطان. راني كاره رب حياتي. خاي انا باين ندير لك خاي حياتي راني كارهها خليل. تقول لي غير السلام خاي فردينو. كهاني دراهم. تستاهل فردينو بصح الله غالب. ما يجبدها خليل خويا ما قديتش وانا مار. وجبدها باطل فردينو مع الشيطان راك حاسبها هذه من 1940. خي يتزوج هذا الشهر خويا بغى يتزوج هذا الشهر وانا ما الزواج وما لحقتش عليه. خاي انت غادي نديرو وين انت غادي تتزوج؟ عندها هذا الشهر يتزوج. هذا الشهر انت راك باغي تجبدها وما عندكش الدراهم. ما عنديش والله. روح عند frangin دير له من هذيك فاهم؟ وينهم له؟ ها راك باغي تجبدها انت غير هاك frangin يتزوج انت تقعد هنايا ثاني في مطارق على الشيطان. راك باغي تجبدها كاينه اليوم خرجت. وسير خليل. عادي انا نقول لك 120 120. ما اسمعني كاينه 70 مليون راه لامها. وال portable وزيد الذهب. ايا زيد روح عند مرت frangin زيد دير لها كاش كرافاج بولا. لا راه جالسة مع الشيبانيه مازال ما تفحش. هذا راه في الدار. ايا روح جيبهم صاحبي واليوم تخرج. راسك اليوم خرجك هذا السيد confiance يحطك الداخل في اسبانيا. خليل خويا انا غادي ننزل من الدراهم غادي نريسكي. خليل خويا انا باغي اقسم بالله نقتل على هاد الدراهم parce que l'avenir تاعي وشيبانيه تاع الشر وطردني. انا يبين لي فيك plaisir تروح تصوفا صاحبي مالك. وين باغي وين فرنسا ولا وين تبغي انت؟ وين انا من اسبانيا راهم يزيدوا يدخلوا فرنسا. يزيد 30 يدخلك حتى لامريكا. ها قلت لك ما كانش. اللي كاين غادي يجيبها خالد. فردينو روح دبر وروح راني هنايا. سيري شارتا. انا نقول لك ها تعيط لي مولو. انا غادي ندخل نتسلبن. هادشي باني على بالك تاكل trimestre. غادي نلاهيها ها نقول لها ما بغا نشرب شوية ما بارد غادي نديرهم في التاقه ونخرج برا نجبدهم من التاقه. اسمعني هادي شافتك هادي ما شافتك. لا خليها عليا. هيا روح. انا بروحي انا كي نروح وربي يجيب الخير. صاي فردينو نردهم له. صاي خي اليوم فردينو ان شاء الله ان شاء الله خليل. سير خليل خويا الله يرحم الوالدين الحمد لله يا ربي. راني في بلاصتنا في البيرو صبرت شي دقيقة خويا عطيناك مولا حبي. خويا تعال يا خويا ليك خويا صحيح. هاني منا خاوي ارواح كي دايرة؟ ça va بريد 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 بريد. راني جايب لك مطلوعه تاع اليوم ب les sauces تاع كي دايرين عمي. اي صاي هاي مطلوعه تنتكل facilement. نعرف خيي باللي يجيب لي les affaires. يلا فردينو هذا اللي راني شايفه قلت له 120. اسمعني قلت له 120 نخرجوا اليوم وقلت له باللي انت تخدم قانون. اي صاي فردينو منرفي دخل عليا بيكون الدار تاع خوه ولا ما على باليش انايا. دخل عليا كنطرد. المهم راك خادمه حتى مستيكي قلت له بارلي راه شايف بريد راه شايف. لا هذا هو الصغيبي. ها هو انا فردينو كنت داير. مرحبا فردينو واش راك دير؟ شيبانيه راه عندك يا فردينو شو قلت لك بيني بينك. المهم فهمت قلت له باللي بارليطا و dossier قلت له على ال dossier قلت له على 12 بصح ما جبش ال dossier. باش عندي يكون شب بالعذر خويا انا ما قلتليش من الاولى. علي ساي تجيبها خديم زوج صواوير غير تاع بلاد تصور ولعب خديم صاي. ما نجيبش تدخل للدار. نقول لك على هاد ال dossier اسمعني فاهم. ال dossier l'assurance on sait jamais تغرق في البحر ولا l'assurance رد لك. قول له وقول له بلي غادي كي يوصل يتزوج ديالك. غنوجدوا لك ديالك المراة هذا ب 120 والمرسيدس تا وراك باغي تروح فرنسا طاليان الالمان. انا نروح لاسبانيا بزاف هذه. لا تبغي تدخل لفرنسا دخلوك حتى لفرنسا. اسيدي هذيك بلا مزيف. لا قلت له يزيد 30 بصح. والله ما عندي والله لا معليش ما عندكش من والله. لا زيد 30 ساعدوك. ما تعرفش نروح والله العظيم تسال هذا. خليه يدير كواغط ويتصوفا وكاع غادي نخدموهم لك احنا. شوف خويا نقسم لك بالله العظيم. شوف اول ما نخدم نسقدك انت الاول وسقد خويا. هي صحيح. راني جاي قلت له على البز قلت له باللي قادر الانسان يعطوه بز على اسمه. على اسمك يديروا الكواغط وكل شيء. ولو كانت تموت في البحر l'assurance ترد يردوا لهم فردينو صغير. والله on sait jamais سمعت بها الحكاية هذيك تاع اوروبا ولا هذيك لا نعاودوا نصرعوا فيها. يا ودي تاكلني الاوركا ولا هنا. تخلص فردينو. ما يتهبلوني يا خوتي. ما كان ما نديش l'assurance غير ديري خويا. اسمعني دروك نسخر دروك قنات بيان شوف غيره. خلي خويا وين تلاقوا وين 12 تاع الليل نقلعوا خي. انا غادي نعطيها خويا الوحدة تاع الصباح راك في مدريد. كابانو غادي تعيط لخالي اروح عنده كابانو تما غادي كاع جواره اللي رانا تما ونعطوه كاع جواره بالون فردينو ما تفضحناش جواره. اي شوف خليل. تهلا، الله يرحمك. صايب ما كانش مشكل يا خويا. الله يحفظك. صح. الله يحفظك. الله يحفظك. يلا. يلا. يلا ان شاء الله. يا ربي يا ربي يا ربي. اسمعني، عطيني 40، عطيني 40. صح، دير الكود تسلك ان شاء الله. انا داير كود كاع. دير الكود. A few moments later. باش كتطلع خي، والله ما بغات تطلع، في بالي باردة خي. دغريها لي، دغريها لي كيما تاع داري. اوه فردينو. اهلا خويا. داير. لاباس امين، لاباس. والله كي نشوفك نضحك فردينو. والله لا اسعد يوم في حياتي. انا رايح. اوه مبارك عليك، عمره مقبولة. هادي واش من العمرات؟ البحر. كيف البحر؟ شي كاين؟ بيت بحر؟ راني مخلص خويا. راك مخلص؟ ما فهمني، كيف البحر؟ راني غادي لاسبانيا، راني غادي في بوطي. بيجبدها؟ بيجبدها هو. لا تضحك. مع من راك غادي ان شاء الله؟ خليل واحد زرق معاه، يقول له نوري معروف. خليل نوري. واو، شحال راك دافع شحال؟ 70 والذهب واحد 100. 100. 100. فردينو، 100 راحت، 100 شوبولو. راني نهضر معاك. 100 لا ستي في راحت، 100 راحت. يا خليل والله لا اللي جالي معاه مقطع كاع الناس. يا راهم 50 واحد دينا، انا لقيتهم غير قبيلة، لقيتهم كاشين طاكسيات راهم غاديين تما راسهم في الصحراء، هذوك داروا affaire بين يشرو جبل، راهم يشرو جبل في المغرب، راهم يشرو جبل. كاع جبل باغي يشرو. لا يشرو جبل، انا ما على باليش كاع الجبل اللي باغي يشرو. انا عطية الذهب ودراهم. يا راحوا لك دراهم فردينو، واش باغي ندير لك؟ الله اكبر، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فردينو، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حبسنا هذاك المفتاح، حبسنا هذاك المفتاح. الله الله. دراهمي. الله الله. هاك مرتاح. دراهمي. هاك مرتاح. مرتاح مرتاح. نوض نوض. ما قتلنيش، ما قتلني خليل. نوض فردينو. ربي ربي ربي. نوض سكر، نوض. ربي. سي سي سي. اسمعني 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 فردينو. نكوتها اليوم. تكتلها اليوم فردينو. اليوم نكوتها. اليوم يموت فردينو. راني معاك، راني معاك بوندا فردينو، راني معاك بوندا. تروحهم. هروح فردينو. محنا.